يهتم بالصورة شعراً وتصويراً. أيضاً هو تشكيلي سكرتير جائزة الشاعر حمد الفيد رحمه الله الإبداع، صدر له ديوان عازف الليل ومجموعة أتنفسك. أقام عدة أمسيات داخل المملكة وخارجها، ومثل الوطن في دولة المغرب في دورة شعرية باسمه. شاعرنا يقول: لا أريد الفرق، لا أريد التوقف، لأنني أدركت أن الظلام ليس كل شيء، وأن الشعور بالوحدة لا يصدر عن قلب نقي، وأن سحابة الشتاء هي من يحدد لون الربيع، وأنها وبكل تأكيد من يحدد توحد المعنى في سمائه الزرقاء. تفضل شاعرنا الجميل أمين عصر. هنقرب للنجا تطلع السر تنحنى تقول مسرع تهرب السكة سرعة. شكرا شباب أحمد، وتحية للضيوف وأهل الضيوف الحاضرين جميعا. عودة. جاءت كأنها الغدير، كأنها أميرة تختال في المسير، لا بل يخال أنها نفحة العبير، لكنها ما إن دنت حتى تعالت شهقة من قلبي الكسير، حمامة فضية تطير في مكانها، تساقط الكرز، تساقط الرمان، تخبئ اللآلئ وتستر الجمان، ويعقد اللسان بحضرة الحسان، وفجأة تعود تغادر المكان. تموت كل الأزمنة، تضيع كل الأمكنة، تشل كل نظرة لوجهها تشير، وكل شيء قربها كأنه صغير يتوه في مدينة، وكل شيء قربها كأنه صغير، حتى أنا كأنني صغير يتوه في مدينة يلفها الظلام تخلو من السلام، كأنني فراشة تصارع الهواء لتمسك الضياء بالشوق والحنين. يا رحلة السنين، يا حزني الدفين، جئت وجاءت كل ما في الكون من كلمات، وكل ما في الكون من حياة، لا غادة طروب، لا طفلة لعوب، قطعت كل هاتف، أضعت كل منزل، وكل عنوان أخذته، كورته، مزقته، رميته، تقطعت دروب، تحجرت محاجر، توقفت قلوب، وها أنا أذوب كشمعة تذوب، كقيمة جميلة تجود بالمطر، كقطعة الشيفون غطت وجنة القمر، كليلة سحرية تشتاق للسمر، كالشعر في السحر، وها أنا أعود كالعود من سفر، كالعود من سفر. يا أنت وأنت العشق والعشاق، أنت الحلم والأشواق، أنت الفجر والإشراق، أنت أيا معذبتي تألق جدول الرطراق، أنت غدي وإمامي، وأنت زماني الماضي، وخدك وردي النادي، وحبك بدء ميلادي، فأنت الشعر والإلهام والأفراح والآلام، وأنت حلاوة الأيام، أنت هواي وأنغامي وبوح الناي وكل مناي، وأنت أناي. يا أنت نتقل الآن من غزل قليلا. من ضدتي
منضدتي كانت مدرسة أقرأ فيها بالساعات. منضدتي كانت مدرسة أقرأ فيها بالساعات. كانت منضدتي مأساة نعشا قبرا للأموات. لا أذكر عدد المرات، لا أدري هل كانت ليلة أم كانت بعض اللحظات، لكني أتذكر لحنا، أذكر عطرا، أذكر قطرا، أذكر شهبا، أذكر سحبا، أذكر إعصارا يعصفني ويبدل كل الكلمات. لم تبقى غير البصمات أو قطرات للشمعات. صارت فجأة صدرا يجهش بالآهات. صارت فجأة وجها تملأه الكدمات. منضدتي صارت مائدة للعاطفة وللنزوات. الديوان اسمه عازف الليل، وسمى باسم قصيدة إلى روح الفنان الإنسان عبد الله بصراوي رحمه الله. سيظل عزفك في مقام الرصد، مقام الرصد هذا مقام موسيقي معروف. سيظل عزفك في مقام الرصد إن جنت ليالي الساهرين. سيظل لحنك ساريا، سيظل صوت العود والأوتار بالمزمار والمجرور. أغنيتي ودندنتي وتسليتي هنا في كل حين. سيظل صوت كمانك السحري يندى بالأنين. ومنجم الصوت الحنون سيظل لحنك نغمة للعاشقين. يا عاشق الفن الحجازي الأصيل وعازف الليل الحزين، ستظل ضحكتك الجميلة شمعة تنساب نورا في ظلام التائهين. ويظل صوتك ذلك المبثوح والمجروح والمذبوح دوما في قلوب المعجبين. ارقد بحفظ الله أنت الآن جار عند ربك رب كل الطيبين. إن ربك أيها الفنان والإنسان رحمن رحيم. خلص خلص وقتك، أنا حاسب لك. قزم يسير في تبختر بكل كبرياء ومنتهى الغباء. يسير في إباء شامخ كأنه علم، يظن أن أنفه قد طاول السماء لأنه قزم. أديب في ليلة صيفية وبعد كوب الشاي والوجبة الشهية، صاحب الأديب بكل عنجهية قد انبرى خطيبا يفاخر الجميع بذكر هلوساته وفكره البديع. هي ليلة بهية علمت فيها أنه يمس العنصرية. خاتمة رأس مال. يا قلب دع عنك الجدال، يا قلب دع عنك الجدال، حملت هما كالجبال. من لم يراني مكسبا فلن أراه رأسا. شكرا. لحظة دورة بالتكلم.